ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم عندي في قناه فاتي شانيل. تنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. مرحبا بالناس القدام، مرحبا بالناس الجداد، واللي شاف القناه ديالي لاول مره ما ينساش يشترك فيها. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الوجبه ديال الابلي اللي متكامله، كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. ونبداو على بركه الله. عندي هنايا جوج زلايف ديال الابلي، القياس اللي غادي يكفيني انا ووليداتي. تنضيف ليها واحد القدر ديال الماء اللي غادي يغطي لنا هذا الابلي كامل. القدر ديال 3 زلايف ديال الماء باش يلاه يطيب لنا الابلي ديالنا. وكنردوه على البوط باش يبدا يغلي. بيد ما وجدنا لاصوص اللي غنرافقوها به، نديروها على نار هادئه، ما تكونش مجهده بزاف وما تكونش ناقصه. وانا يا راده الابلي ديالنا كيطيب ضفت ليه واحد ملعقه صغيره ديال الملحه باش تسلق معاها. ودابا نوجدوا لاصوص اللي غادي نرافقوها معاه، اللي متكونه من 3 الحبات ديال المطيشه ونقطعوهم باش نحكوهم ان شاء الله، وواحد البصيله متوسطه. نبداو نحكوهم الحكاكه الغليظه، يعني اللي فيها تقريبا 90. وحنا كنحكوها نحاولوا على يدينا. ونضيفوا لها الحبات ديال المطيشه، ونضيفوا لها واحد 2 دروس ديال الثومه، نحكوهم في الرقيقه. واللي ما عندوش ثومه يكتفي بالثومه المجففه
ندير منها تقريبا نصف ملعقه. وحنايا كنطيبوا الابلي ديالنا، كناخذوا هادشي اللي حكيناه، كنلوحوا ليه العطريه اللي خصنا نلوحوا ليه، اللي هي قليل من الملح على حسب الذوق، قليل من الكمون حيت غيكون فيه الكروفيت والكروفيت كيتوازن مع الكمون، قليل من الفلفل الاحمر الحار، والقليل من الابزار، والقليل من الزنجبيل على حسب الذوق ديال كل واحد. وكنديروا القليل من زيت الزيتون والقليل من زيت المائدة. وكنشعلوا لهم على نار هادئه ونخليهم يتشحروا. كنضيفوا لهم القليل من الحبق والقليل من الزعتر. والقليل من الزبور والمعدنوس. الجاف انا حاليا كنخدم غير بالجاف. وكنوصل التحريك وتقريبا هاد لاصوص راه نفسها تقريبا اللي كندير حتى البيتزا. ها هي زايدين عليها اضافات وناقصينها حاجات اخرين. ونضيفوا القليل من الخرقوم الزعرق وكنضيف ليها ملعقه من صغيره من مركز الطماطم فقط للنسمه. ونخليوها تقلى ونحيدو ابلي ديالنا حيت راه طاب. هانتوما كما كتشوفوا راه طاب. نحيدوه دابا ونصفيوه يتسقطر من هذا الماء اللي بقى فيه باش نخلطوه مع لاصوص. دابا نكملوا الطياب لاصوص ديالنا. وابلي ديالنا هو خليناه كيسقطر مزيان. هانتوما راه ناشف، نخليوه يسقطر. حتى كنشوفوا لاصوص ديالنا قريبه طيب كنضيفوا لها القليل من القمرون اللي انا درتو غير نسم به مع وليداتي باغيين لا دجاج لا والو. قلنا نديرو القمرون. راه كتجي هاد الوصفه لذيذه بزاف ومنها بنادم يبدل الوجبات ديالو اليوميه.
ويدير شي حاجه اللي غيستافدوا منها الوليدات. دابا تقريبا لاصوص ديالنا طابت، كنضيفوا لها هذا القليل من الكروفيت، وكنضيفوا لها تقريبا 2 ملعقات من الزيتون الخضر بلا عظم مقطع باش ينسل حتى هو ويطلق الحموضه ديالو. وكنضيفوا لها القليل من حبات الكينوا، كنضيف لها القليل من حبات الكينوا تقريبا، كنضيفوا لها 2 معالق، وعندي الكينوا راه مخلطه ما بين الكحله والبيضه، كنضيفوا لها تقريبا 2 معالق كبار، تنخليوها طيب معاها، حيت الا طيبناها مع ابلي هي ما كتبغيش بزاف ديال الطياب باش يبقى النفع ديالها فيها. وان شاء الله منين يطيب الطبق ديالنا ويوجد ونتلاقاو. دابا بعد ما طابت هاد لاصوص ديالنا نتوما راه كتشوفوها شربات ما بقاتش جاريه. كناخذوا ابلي ديالنا وكنردوه لهاد القميله اللي طيبناها فيها، حيت هي شويه متسعه، كنردوا لها ابلي بعد ما بقاش فيه الماء وتصفى، وهو اصلا تيكون شارب الماء ديالو، يعني ما تيكونش فيه الماء حتى لديك الدرجه. وكنضيفوا لها لاصوص ديالنا، وهاد هاد الوجبه متكامله وفي نفس الوقت صحيه. وإلا بغيتو نصور لكم سلطات بالإبلي هذا قولوا لي في التعليق ان شاء الله ونصورهم معكم، نحطوه ان شاء الله في طبق التقديم ونتلاقاو. دابا تنحطوه في الطبق، نتوما كي كيجي دابا بعد ما حطينا الوجبه ديالنا في طبق التقديم كنزينوها بهاد القشره ديال المطيشه باش تعطي المنظر. ودابا الطبق ديالنا وجد، كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم وان فكره اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تشتركوا في القناه وتدعموني بلي لايك الا عجبكم هذا الفيديو بطبيعه الحال، وتبارطاجيوه مع الحباب والصحاب باش تعم الفائده.
وشكرا، وإلى اللقاء حتى الفيديو المقبل إن شاء الله. شهية طيبة للجميع.